وذاك القال احسك انت عز انسان. هسه قبال عيني وخاصك شوفه. وبعد ما بيا كافي من الحزن مليت، وجبت جرح بدي العادل يروفه. شعر هذا الوقت مثل اللي يدبش فوق سطح راعيه شيخ وقومه معروفة. ولا تخطب قبل اعرف ابوها منين، خاف مصفطه وخاكيته مزروفه. اي والله. اسير لي على ناس تعرف ملقى الضيف. اسيرني. اسير لي على ناس تعرف ملقى الضيف. وقبل الزاد اهله يشبع ضيوفه، وحكي الموش مالح ما تذوق الناس، وهي المشكلة من تنطر حروفه. بعد ما عمل حكيك قلم وخطوط، ايش كثر ودت رسايل قدرة الكوفة. صح لسانك، صح لسانك ابو علي.